هذا الشلال، يعني شلال مصغر. اي شلونكم؟ وهذا ابو المحل، شوفه، اي هذا ابو المحل، لو يموت ما اشتري من عنده، حتى اشتري لكم غراض هواي. زين، اي هذا خصوصا هذا ابو المحل، باعوا له، ما اشتري من عنده حتى شنو يزيد من فلوسي هواي واجيب لكم هدايا بها. ومع العلم الكروة صارت ب150 تومان، والطبة لهاي الحديقة ب120 تومان. وشكرا. هاي قمت احسب التومان. خوش، هذني ما اعرف شنو، جيت على صوتهم. شباب يسوي يريد ينقرني، مدري ياكل من عندي، مدري داقة جوع. هذني هاي هيج حتى من كبير راح كتفي بالحديدة. حلو، هاي شوفوها، كلها جبال، كلها جبال. وهذا الطاووس ابيض واحمر، ابيض واسود. وجا هذا صديقي هنا يلحقني، عبالي اني انا اخاف من عدن، والله جابني من هناك لهنا. وهذاك النعام هذا مبين، وهذا العصفور حتى هنا بيران لاحقنا.